صباح الخير. صباح الخير بابا. هيا بنتي خلاص درك نعرفك بلي قوية. jamais تخلي المصايب تاع الاخرين ياثروا في حياتك. هذه expérience وعشتيها. Normalement تفرحي كي عرفتيها على حقيقتها في الوقت. با كانت كي اختي. على بالي. شوفي يا بنتي، في الدنيا هذه يا نربحو يا نتعلمو. انتي ما خسرتي والو، تعلمتي اللي ما عندك لا خو لا اختك، عندك غير انا باباك، وانا عندي غير انتي. مام خالد يقدر يجي نهار هو ثاني ويروح، ما تنسايهاش هذه. هيا بركي ما تبكي خلاص، خمي في حاجة أخرى، ولا نقول لك شوفي كاش فيلم ولا شوفي série. D'accord؟ نحيها من بالك. قال لك تحكي والو لخالدة، خليني أنا ندبر راسي. D'accord؟